هالورقة هالورقة باش غادي خويا هي هالورقة باش غادي خويا الوسط علاش؟ راه إلا حكمكم فرنسا راه حنا ما غاديش تحكمونا، حنا راه مواطن وحر وأمازيغي وهاد الهوية ديالكم ديال المغربية كاع ما عندي ما ندير بها أنا كاع، إلا كانت مغربية بحال هكذا ما عندي أنا ما ندير بها كاع، بالعربية تعرف أنا أمازيغي وبراسي مرفوع ورفع راسي فور أمازيغي وراسي مرفوع، الهوية المغربية ما عندي باقي ما ندير بها، أنا ديك هوية أمازيغية هوية أمازيغية هوية أمازيغية اللي بيت باش نتنصف واش مواطن ولا ماشي مواطن، هوية أمازيغية كنطالب هوية أمازيغية هوية صافي وصافي الهوية المغربية ما عندي ما ندير بها باقي ديالي والو، لا عندي لا هادو كاين في العوني هادشي حرام هادشي الظلم هذا، قال لك خويا انا خلي امك تنعش واش انت قال لك شي واحد خويا انا خلي امك تنعش زر ها ما تقدرش سمحت باش تاكل هذيك لقمه العيش وما خلاوها باش تعيش، شفار حاكمين في هذه البلاد رقيت رقيت شفار اللي كان تيبن عام شفار الباشا شفار اللي باش التقاعد كيجيبوا لهاد المدينه هاد اللي باش التقاعد واللي باقي يقول لي سي واش ما جمعتي والو باقي ما جمعتي والو سي اكادير هادشي حرام أنا كنطالب هوية أمازيغية هوية أمازيغية هوية أمازيغية، هاد الهوية المغربية ديوها فين تسوانيكم شي ما عندي ما ندير بها، هوية أمازيغية وطالب بالهوية الأمازيغية باش نتنصف باش نتنصف واش مواطن ولا ماشي مواطن، غادي تشوف فين كيتجمعوا الإدارة ديال الشاطئ ما فيها والو، غادي في ديال البوليس كاين هنا الشفارة كاين هنا الشفارة كاين هنا الشفارة هاهما حتى هنا كيتجمعوا فيه حتى هنا فين الخاص يلاه عمو راه ضرب فيه البوفرية حتى هنا ها تصور ها ها السلافي ماشي اللي تلقاه ها ها رزقي انا ها عباد الله واش ماشي الظلم هذا وفكر الله والشرع بينهم معنا شي حل وفكر الله والشرع انت الله يعمر هذا انت الله يعمر هذا انت بوفري هذا بوفري هذا بوفري هذاك بوفري انت الله يعمر هذا ما بينه وبين كوالو سير طق مني طق مني ما بينه وبين كوالو انا راه حافظ هنا الخيل انا حافظ هنا السر حافظ الضر حافظ انا هنا كلشي عارف حيت شفار وعارف اللي كان هنا مخروش وعارف الرئيس ديال الخليفات وعارف الرئيس ديال الشفاره قال الله والشرع مع دين المكوف ديروا معايا شي حل اكلوا صح حرام عذاب جهنم ديروا معايا الحل انا امازيغي وطالب من الهويه الامازيغيه الهويه المغربيه ما بغيتهاش الهويه المغربيه ما عندي ما ندير بها ما بقى ديالي والو ما عندي ما ندير بالهويه المغربيه تا مغربي ديالكم ما عندي ما ندير بها وسمحوا لي المغاربه سمحوا لي الخوت حيت عندنا كنوضوا فينا العنصريه وبينوضوا فينا التمييز هادو هادو صح حرام هادو الصفاره الصفاره الكاوري ها الورقه باش غادي يجمعوا مجامع الكاوري ها باش غادي يجمعوا مجامع هادو صح حرام ها هما عذاب جهنم راه عيبوا على هادشي كتبينوا فينا راه حرام عليكم ومحمد السادس والملك وانا بالله والشرع شبنا شي حل مع هادو رانا بالله الشرع راه ما خلاو لنا باقي والو راه شردونا الدوله ديالنا حكمونا جاونا شي حل جاونا شي حل ما بديليش هاك ولا كارت تاعكم عطيوني وراقي خلوني نخوي صافي انا كتب كلشي لسميت امي ما خليناش حتى يترزع حيت انا ولد باب الله ولد الشعر وما كنركعش الا لله ما كنركعش الا لله عطيوني رزقي بيت رزقي بيت رزقي بيت رزقي رزقي داو عليا وتعداو عليا وهما اللي حكموني في المستقبل ديالي فكروا صح حرام حيت قال لك اجي تخدم معانا انا راه ماجيش نخدم بركاك ديك تاع بركاك ديالي منك انا راه شفتي مع هذا الاستعمار هز السلاح وانت من هاد العرقي قبيلة الركيبات هما اللي كاين في البوليزاريو وقبيلة بانو ماشي وانا كاين هنا وسط المتشرد وسط الاكتئاب انت من هاد العرقي قبيلة بانو مازيح وقبيلة الركيبات هما البوليزاريو وانا راه باقي راسو ديالي راه باقي دوكا اللي تيتعقد في الصحراء وكياكلوا العصا وانتم كتعذبوا فينا هنا وباش مغربي باش هذاك تا مغربي ديالكم ما عندي ما ندير بها ها تا مغربي ما عندي ما ندير بها المدينة ديال ابابيل فضلك الله الوطن الملك هادشي الظلم حنا ما كان حنا ما بقيناش هادشي وقع عندنا في البلاد بين البلاد بين النزاهه بين الشبابيه بين الديمقراطيه بين كلشي كره بين كلشي يكون مزيان كلشي يكون بخير هادشي راه حرام حرام وعيب معاه وهاد الرساله
الله يجازيكم بخير اخوتي كيشوف اللايف، الا ما بارطاجا ما غاديش نسامح ليه، ما غاديش نسمح ليك، حيت انا مغربي وخوك، خوك انا مغربي، وهاد الناس حقروني في وسط بلادي، وهادشي كنقول حسبي الله ونعم الوكيل.